السلام عليكم أصدقائي بحلقة جديدة من المعرفة التمريضية. آه، كنا قد بدأنا بالحلقة السابقة بالحديث عن فيروس كورونا. اليوم بدنا نكمل الحديث بهذا المجال وبدنا نحكي عن النقاط التالية: الوقاية والعلاج والتأقلم والدعم. أولا بالنسبة لموضوع الوقاية، طبعا في عنا عديد الخطوات اللي لازم نتبعها لحتى نقلل خطر إصابتنا بالعدوى. طبعا منظمة الصحة العالمية ومراكز مكافحة الأمراض والوقاية منها ال CDC Central Disease Control WHO بيوصوا باتباع الاحتياطات التالية لحتى نتجنب التعرض للفيروس وانتشار الفيروس. أول شيء نتجنب المخالطة اللصيقة. المخالطة اللصيقة المقصود فيها ضمن هاي الحدود 6 أقدام أو 2 متر مع أي شخص مريض أو عنده أعراض بالنسبة للمرض. الأعراض اللي تحدثنا عنها في الحلقة السابقة بإمكانكم الرجوع للفيديو والتعرف بشكل أكبر عن الموضوع أصدقائي. نحافظ على هاي المسافة مثل ما حكينا. شوفوا ضرورة التأكيد على موضوع 2 متر، كتير هام لحتى نحن عم نكرره للمرة الثانية. طبعا هذا الشيء له أهمية خاصة خاصة للفئات اللي عندهم عرضة أكثر للإصابة بحالات شديدة من المرض. كمان حكينا عن هالنقطة بالفيديو السابق. طبعا نحط باعتبارنا أنه بعض الأشخاص ممكن يكونوا مصابين بفيروس كورونا وحاملين للفيروس وعندهم إمكانية كتير كبيرة لحتى ينقلوا الفيروس للأشخاص الآخرين. بس حتى لو ما عندهم أعراض أو حتى ما بيكونوا أصلا بيعرفوا إنه هن مصابين بالفيروس. في عنا نسبة كبيرة بهي الفئة. كمان نتجنب الازدحامات والأماكن المغلقة اللي بتكون فيها التهوية سيئة وبتساهم كمان بشكل كتير كبير في انتشار الفيروس، سواء كانت بالحفلات بالاجتماعات إلى ما هنالك من الأمور اللي بتشير لهذا الموضوع. أيضا التأكيد على موضوع غسل اليدين بشكل مستمر بالماء والصابون لمدة المذكورة هون 20 ثانية على الأقل، أو حتى نستعمل مطهرات. المطهرات طبعا أصدقائي انتشرت كثير بالفترة السابقة، فترة ظهور فيروس كورونا، خاصة اللي بتحوي على الكحول بهي النسبة 60 أو 70% اللي هي لها دور كبير في القضاء على الفيروس. الكمامات لها دور كتير كبير في عملية كسر سلسلة العدوى وانتقال المرض. عنا هون خطر انتقال العدوى بالأماكن العامة المغلقة والمفتوحة، كمان في نسبة كبيرة لانتقال العدوى. طبعا مثل ما حكينا سابقا كمان الفعاليات المزدحمة أو التجمعات الكبيرة. طبعا نأكد على موضوع لبس الكمامات بهاي النقاط. طبعا ما له علاقة حتى الموضوع إذا كان الشخص آخذ اللقاح أم لا، حتى بيتم التأكيد مؤخرا على ضرورة اتخاذ تعليمات الوقاية حتى عند الأشخاص الملقحين. طبعا حتى يمكن استخدام الكمامات الجراحية في حال كانت متوفرة. طبعا الكمامات في لها أنواع كثيرة مثل كمامات ال N95، فهي اللي بتقتصر في الغالب على العاملين في مجال الصحة. طبعا أيضا تغطية الأنف والفم بالمرفق أو منديل عند السعال والعطاس، لأنه عند هاي الحالة بيصير عنا خروج الرذاذ والمحمل بكميات كبيرة من الفيروس اللي بينشر العدوى. لذلك قدر الإمكان نقلل الانتشار بتغطية الفم والأنف بالمرفق أو بالمنديل. طبعا نتخلص من هذا المنديل بعد استخدامه لأنه بيكون حاوي على كميات كبيرة من الفيروس وبيساهم في انتشار المرض. طبعا أنا كلمة طبعا عم تستخدم بشكل كبير، ممكن هي الغاية منها إيصال فكرة مو أكثر. آه، نستمر أصدقائي. نتجنب لمس العينين والأنف والفم لأنه هي عبارة عن طرق لدخول الفيروس إلى الجسم. نتجنب مشاركة الأطباق، الأدوات اللي تستعمل بشكل كبير مثلا في المنازل، فهاي نتجنب مشاركتها مع الآخرين خاصة عند الأشخاص إذا كانوا مصابين بالمرض.
تنظيف والتعقيم بشكل يومي بالنسبة للأسطح اللي بتلمس بشكل كتير كبير، خاصة سواء كانوا أثناء العمل في المؤسسات أو في المنازل. فمثل مقابض الأبواب، المفاتيح، مفاتيح الإضاءة، الإلكترونيات، الطاولات إلى آخره من هاي الأسطح. نحن نأكد على موضوع تنظيفها وتعقيمها بشكل يومي لحتى نقضي على عملية وجود الفيروسات وبقائها، وبالتالي نشرها للمرض. إذا كنت مريض فإلزام المنزل هون ضروري جدا. ما نروح مثلا سواء على العمل أو المدرسة أو أي مكان، لأنه هذا الشيء بده يساهم في انتشار المرض بشكل كبير. طبعا خروجنا إذا بيكون مشروط بهدف الحصول على الرعاية الطبية مو أكثر، خاصة في ذروة المرض، اكتشاف المرض. طبعا نتجنب حتى وسائل النقل العامة وسيارات الأجرة، حتى اللي نطلبها عن طريق التطبيقات الذكية في بعض الدول. هاي الأمور كمان نتجنبها، لأن مجرد خروجنا وتعاملنا مع الآخرين ممكن يساهم في انتشار العدوى. بالنسبة للعلاج، طبعا مثل ما حكينا بالحلقة السابقة وحاليا كمان بنأكد على الموضوع، نسبة كبيرة من المرضى ممكن يصابوا بكوفيد من دون أعراض، أو حتى بتكون بأعراض خفيفة. ممكن بهاي الحالة العلاج يكون بطرق الرعاية الداعمة أو معالجة الأعراض الظاهرة على المرضى. بنركز بهاي الحالة على تخفيف الأعراض مثل ما حكينا. هذا الشيء بيشمل طبعا تناول الأدوية بيكون بناء على ما يصفه الطبيب وفقا لحالة المريض. مسكنات الألم المستخدمة سواء الإيبوبروفين أو الأسيتامينوفين، الباراسيتامول، ممكن الشرابات أو الأدوية المستخدمة لعلاج السعال وفق ما يصفه الطبيب. نأكد على هاي النقطة. موضوع الراحة كتير ضروري. طبعا حتى الأدوية ممكن تستعمل كفيتامينات، مقويات، مساندات للمناعة. ممكن بعض أنواع الفيتامينات كفيتامين سي إلى ما هنالك من الأدوية. تناول السوائل، حتى ممكن عفوا في بند الأدوية ممكن استعمال بعض مضادات الالتهاب عند الشك بوجود التهاب جرثومي، ممكن تستعمل صادات حيوية. نأكد على موضوع تناول السوائل، انه ممكن يصير عندنا حمى ويصير فقدان سوائل الى ما هنالك. فهاي الامور كلها ضرورية لعلاج الاعراض. طبعا ما في عنا دليل انه على موضوع نتجنب الايبوبروفين او مضادات الالتهاب اللا استيروئيدية في عملية علاج المرضى الكوفيد. في البداية كان هناك ضغط حول هذا الموضوع، لكن لم يثبت أو يؤكد بشكل سريري منع هذه الأدوية. طبعا إذا كانت الأعراض خفيفة ممكن الطبيب يوصي بالتعافي في المنزل، أو يعطي إرشادات لمراقبة الأعراض مثل ما مسجل عنا. طبعا ممكن حتى يطلب منا عزل، نعزل حالنا عن العائلة أو الحيوانات الموجودة بالمنزل. نرتدي الكمامة خاصة في المنزل، ناخذ غرفة لحال، نتجنب الاختلاط بشكل كبير داخل المنزل. طبعا موضوع استخدام الأدوات مثل ما حكينا قبل شوي بنأكد عليه تكون الأدوات منفصلة قدر الإمكان. طبعا برجع لكلمة طبعا هي اللي إيصال الفكرة مو أكثر، فأخذي على لساني. يرجح طبعا أنه يوصي الطبيب بالبقاء معزول في المنزل لفترة من الوقت، ما نطلع إلا لتلقي الرعاية الطبية. بنرجع بنأكد على هذا الموضوع، موضوع العزل المنزلي. من المحتمل أيضا أنه يتابع الطبيب أو فريق الصحة، يتابع حالتك كمريض عبر الهاتف أو عبر الزيارات المنزلية للاطمئنان على حالتك الصحية. اتباع إرشادات الطبيب أو دائرة الصحة المحلية أو المشرفين على الصحة في المنطقة، لحتى نعرف إيمت ممكن ننهي العزل المنزلي. إذا كان المرض شديد، في هذه الحالة ممكن نحتاج للبقاء في المستشفى للعلاج.
يعني في بعض الحالات ممكن خاصة المرضى اللي عندهم تأهب عالي للدخول في حالات شديدة من المرض كإنتانات تنفسية تصير في عندهم، أو يصير في عندهم خلل على مستوى أحد أجهزة الجسم. فبهي الحالة الاستشفاء ضروري، البقاء في المستشفى وتلقي الأدوية تحت الإشراف الطبي. بالنسبة للتأقلم والدعم، الشعور بالخوف والقلق شيء ممكن يكون طبيعي أثناء جائحة كورونا. نحن بنخاف إنه ننصاب نحن أو حدا بيخصنا بالمرض، فنخاف إنه كيف بدنا نتعامل مع هاي الحالة. ففي هاي الحالات لازم نتذكر إنه نركز ونتحكم قدر الإمكان بالتوتر النفسي اللي بيصير بهاي الحالة. نتناول الأطعمة الصحية، نحصل على قسط كافي من النوم، لأنه هاي الأمور كلها بتعزز المناعة داخل الجسم، وبالتالي ممكن أن نحصل ونقاوم المرض بشكل أفضل في حال وقوعه. ممارسة النشاط البدني قدر المستطاع، التمرن سواء بالاستعانة بفيديوهات الرياضة واليوغا. إذا كانت الصحة جيدة فممكن حتى نطلع نسوي نزهة بعيدا عن الآخرين، طبعا خاصة إذا كان الشخص مريض أو ظاهر عليه الأعراض. نجرب كمان تمارين الاسترخاء مثل التنفس العميق أو التأمل. نتجنب الإفراط في مشاهدة الأخبار، ممكن هي تخلق لنا نوع مزيد من التوتر. فهي الأمور خاصة حتى على وسائل التواصل الاجتماعي ممكن نسمع كتير أخبار يكون في نسبة كتير كبيرة منها مغلوطة حول المرض، فلازم ما نحط حالنا في هاي الدائرة وندخل في دائرة التوتر كتير كبيرة. فممكن حتى نتواصل مع الأصدقاء أو العائلة عن طريق الهاتف. في حال بالنسبة لمريض الكورونا، إذا كنت مصاب بمرض الكوفيد، فمن المهم أنه نحصل على قسط كافي من الراحة، نشرب السوائل. هاي الأمور كتير ضرورية في تعزيز مناعة الجسم ومقاومة المرض. نراجع الطبيب فورا في حالة سائد الأعراض. ممكن نصير عندنا توتر، يصير عندنا قلق نتيجة إيجابية المسحة مثلا، إنه صار عندنا مرض كورونا. فهذا الشيء لازم نتعامل بشكل هادئ مع الموضوع، ونوصي ننفذ تعليمات الجهة الصحية المشرفة لحتى نقاوم المرض بالشكل المناسب. طبعا إذا استمر التوتر وأثره على الحياة اليومية، ممكن الطبيب بهاي الحالة يوجهك للتحدث لمختص الصحة النفسية لحتى تحصل على العلاج المناسب. إلى هنا أصدقائي نصل لنهاية حلقتنا اليوم، نتمنى نكون فدناكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.